تحليل سهم مصر الألمنيوم تاريخ 17/5/2026. هل السهم رايح لقمة تاريخية جديدة ولا التصحيح بدأ؟ السهم قدر يحقق صعود قوي جدا بعد اختراق مناطق 318 و 322 جنيه، ووصل لأعلى سعر عند 344.99 جنيه، وده بيدل إن الزخم الشرائي لسه موجود بشكل واضح. أهم حاجة حالياً إن السهم يحافظ على التداول أعلى منطقة 332 جنيه، لأن المنطقة دي بقت دعم مهم جداً للسهم. السيناريو الإيجابي: لو السهم ثبت أعلى 332 جنيه وبدأ يخترق 336 جنيه، وقتها ممكن نشوف استمرار للصعود ناحية 344 جنيه، 348 جنيه، 351.5 جنيه، وبعدها الهدف الأقوى عند 358 جنيه. لكن خلي بالك، في حالة كسر 322 جنيه والإغلاق تحتها، ده ممكن يدخل السهم في تصحيح ناحية 318 جنيه ثم 313 جنيه. أفضل مناطق الشراء للمضاربة: شراء أول بين 327 و 331 جنيه، شراء إضافي بين 324 و 327 جنيه، شراء قوي بين 318 و 322 جنيه. أفضل مناطق البيع وجني الأرباح: بيع جزئي قرب 336 جنيه، بيع أقوى عند 344 جنيه، وجني أرباح قوي بين 348 و 358 جنيه. خطة المضاربة: الدخول يكون تدريجي مع تأكيد الاتجاه، ووقف الخسارة مهم جدا أسفل 322 جنيه. أما على المدى الاستثماري الطويل، السهم مازال عنده فرص قوية جدا لو استمر الأداء الإيجابي ونتائج الأعمال القوية، والأهداف الاستثمارية المتوقعة خلال الفترات القادمة ممكن توصل إلى 350 جنيه، 365 جنيه، 400 جنيه، وعلى المدى البعيد ممكن نشوف مستويات 420 إلى 450 جنيه. السؤال المهم دلوقتي: هل سهم مصر للألمنيوم لسه فيه صعود ولا قربنا من جني أرباح قوي؟ لو حابب فرص مضاربة قوية وفرص استثمارية، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان توصلك الفرص أول بأول. هذا التحليل لأغراض تعليمية فقط، ولا يعد توصية بالشراء أو البيع. يرجى إدارة المخاطر وعدم المخاطرة بأكثر من 5% من رأس مالك في صفقة واحدة.